سلام، j'espère que تكونوا كامل ملاح وصحة رمضانكم بالصحة والهنا علينا وعليكم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. اليوم راني نوجد في السفيرية. هنا درت نص حليب ونص ماء، شمختها خليتها شوية مشمخة، ودوكا راني نخلط فيها. ما تكثرولهاش باش ما تبداش تسيل، ديروا غير بالعقل. درت حبيبه بيض، درت شوية معدنوس، نديرو شوية فلفل كحل وشوية قرفه. هذا ما تسحق سفيريه. الفرماج هذاك اللي تحب ديرو اللي تحب ما ديروش، زيادة برك. mais السفيريه هذه هي القرفه وفلفل كحل pas plus، والملح. ما تكثروش الملح parce que déjà الخبز مالح والفرماج مالح. عندكم هنا شوية la levure باش la pâte تجي تتنفخ وتجي طرية. هنا عندي مغرف معمره تاع البصل مقطع رقيق. خدموها وخلوها ت reposer، تطلق ديك البنه تاعها تاع les épices والبصل. عندنا هنا شوية ما زهر، ماشي بزاف غير شوية ما زهر، يمد لها هذاك تستبنو بنة زمان. كي ديروا الماء واحد البنه هايلة، لازم لها السفيريه، لازم لها، واللي ما تحبش دبر راسها، هي لازم لها البنه هذيك تاع المزهر. خلطوها très bien ونخلوها ت reposer شوية، ونروحو نوجدو المرقه. هنا عندنا les cuisses مغسولين، عندنا عود قرفه دوك من بعد نديروه. عندنا les cuisses، نديرو شوية زبدة شوية زيت، واللي تحب دير شوية سمن، انا خلاص لي سمن، اللي تحب دير شوية سمن وشوية زيت. نديروها فوق النار تتقلى très très bien، يتقلى هذاك الدجاج مليح مليح حتى يتقلى بالطبع، ومن بعد ديروا البصل. الدجاج لازم له يتقلى. كي ندير السفرية نتفكر ماني الله يرحمها، كانت دير السفيريه والجوازات كنت نسقسيها نقولها الله يرحمها ماني واش كاين les plats تاع الجزيريين تاع les Algérois، تقولي كاين هنا راني نقلي فيه قالوه très bien، تقولي كاين سكران طايح مع الدروج. نسيتو هذاك ال plat تاع سكران، ما بايش كامل شنو هو سكران طايح مع الدروج. وكاين شحال من واحد، شحال من plat كنت نكتبهم انا، هي تقولهم لي نكتبهم باش نشفى عليهم زعما. هنا درنا شوية ملح، درنا البصل حبه بصيله. سمحوا لي انا راني دايخه مدوخني رمضان. البصل خلوه يتقلى très très bien حتى يتعلوك، وديروا له قطرة ما وخلوه يتقلى مليح مليح. انايا قليته تقلقت عليه ودرت له الماء، راني دايخه كامل. هنايا مرقتها وخليتها طيب. المرقه راهي طيب، وانا وليت ليكم باش نخدمو السفيريه ونقلوها. الا كانت شوية جارية زيدوا لها مغرف تاع chapelure الا حبيتو، ولا رمدوها في الفارينه. ديروها des boulettes ونقلوها. ديروا هادي boulettes نوجدوهم. من بعد نقلوهم، ما نعبزوهمش بزاف، à peine. كي تجو تقلوهم عبزوهم à peine. دوكا نروحو نقلوها. هنا قليناها، شوفوا كيفاش جات. انا نحبها محمرة باش كي تتواسى في المرقه ما تجيش مصفاره. شوفوا المرقه تاعها كي جات شابه ومجمره، الله الله. يعطيكم الصحة. نبينها لكم واجدة. شوفوا هنايا كي طابت. بقاو على خير، يعطيكم الصحة.